السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. رانا ولينا نتكلموا على المقابله تاع الشوط الاول. المغاربة كيفاش شفناهم، كيفاش لعبوا بدون خوف، لعبوا بخطه محكمه، بخطه هجوميه، حل اللعب. عرفوا بلي النهار الاول لو كان لعبتوا النهار الاول ايران ولعبتوا الايران، ما بلعتوش اللعب ولعبتوا وما خفتوش. نهار البرتغال كو حليتوا اللعب ولعبتوا، كنت اليوم كراكم فرحانين كيما راني نشوف، كيما راكم فرحانين. بصح غلطه تاع رونار اللي الناس راهم يشهروا فيه، رونار اللي راهم يشوفوا به، رونار رونار رونار، non، رونار عقلية عنده من زومبيا، Côte d'Ivoire، كانوا les Africains مرحلة انتقاليه، profita دا معاهم deux coupes d'Afrique. الناس راهم مطلعين له علامه. رونار ما كان والو امام الكبار، شفناه باللي ما كان والو امام الكبار. اليوم contre البرتغال، contre اسبانيا، لعابه بغاو يلعبوا، ماشي رونار. رونار خسر نهار ايران، رونار خسر مع ايران، رونار خسر مع البرتغال، mais قاعد مبلع، ما لعبش، كيما يقول لك ما عطاش 100% البرتغال. شو اليوم يحل اللعب، شوف دقيق بوطيبه في بوطوبه ولا ما يسموه هذاك في الدقيقة 14، ايسكو 19. Première mi-temps شفنا deux buts، première mi-temps شفنا deux buts، deuxième mi-temps شفنا deux buts. 81 دقيقة راحت، كانت راحت. L'Espagnol égalisاوها في ال 91. شنو نقول لكم حنا دروك؟ لوموا روحكم اللعابه كيما هكا، تعرفوني، لوموا روحكم. خاطر علاه؟ كيما يقول التاهل كان في المنوال، كان في المنوال، كان راك تشوف ها كلش فات. غادي تلوموا غير روحكم، ما بقاش، مكاش. دروك انت يا دروك تكلم لي على خطه، نتكلم لك على خطه. Première mi-temps مروك كلات اسبانيا، كلاتها بصح بدون جدوى. ناكلك انا football، درت معاك match nul، ما تقوليش باللي شرف ولا ما كاش شرف، ما كاش شرف، ما كاش. خاطر اسبانيا راهي كي والو. ال niveau تاع اسبانيا ماهاش كيما ال niveau تاع 2010 ولا 2012 ولا ال niveau ماهاش كيف كيف. ال niveau تاع اسبانيا ماهاش كيما ال niveau تاع 2000 تاع 2010. ال niveau تاع اسبانيا طاح من 2014 ورواح، ما كاش niveau. البرتغال ماشي تاع 2014 ولا تاع 2016، البرتغال غير ال niveau تاعها. شوف اليوم مع ايران كانت تت élimina، مع ايران كانت غادي رايحة تت élimina مع ايران. 2-2، المغرب كملت 2-2، الاخرى كانت غادي تفوز، كانت غادي تت élimina. لو كان اليوم فازت ايران كان دير مفاجاة كبيرة كاع. لكن حنا شفنا، انا الساعة هدرت في الفيديو تاع ايران، قلت بلي يا ودي اسبانيا ربحت. لا، انا شفت بلي ماركا بصح ما عدوش بالتقنيه تاع الفيديو، ما حسبوش، على ذيك كملوا 2-2. اسمحوا لنا، نغلطوا، بنادم مديور ثاني كيغلط. على ذيك اليوم شفت مقابله تاع اهداف، هدفين في الشوط الاول، كما يقول لك تسجلوا مبكرا وقعدت البالون. شفنا كيفاش اسبانيا مع المغرب كيفاش قعدوا اللعب منحاصر، اللعب مغلوق ومنحاصر في وسط الميدان، هجمة بهجمه، والقوه اللي كانت تهاجم هي المغرب. شو المغرب كي حلت اللعب، لازم هنا شمال افريقيا، يا ناس شمال افريقيا، اللاعب تاع شمال افريقيا ما تبلعش عليه، خليه يلعب. حنا 2014 لعبنا contre la Belgique، المدرب ما عرفش جيف اللعابه. Deuxième match، troisième match، حل لعب. Contre l'Allemagne العب، عمر ال milieu تاعك، ما تنساش عمر ال milieu تاعك والعب على روحك. خاطر ال milieu هو دي الناس ضربوا خطه. كي تعمر ال milieu بربعه ولا تعمر ال milieu بالاجنحه، عندك زوج بالاجنحه، من يدخلوا يولوا ربعه. كي تعاود تولي شحال تولي في la défense، دوك زوج يعاودوا يولوا زوج يبلعوا اجنحه. من يكون عندك لازم هذه خدمه، لازم تكون عندك القابسه سي محمد. كي يعاودوا يولوا يبلعوا زوج تاع ال milieu terrain، يعاودوا يولوا شحال يولوا عندك؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة في la défense، طب ستة، سبعة. تعرف كيفاش تهاجم، تعرف كيفاش تدافع. هي خطة. هذه الحاجة اللي نقول لكم عليها. Les Allemands راهم هذه، les Allemands يلعبوا بها دروك، les Allemands يلعبوا بها وينجحوا بها. خاطر علاه ينجحوا بها؟ على ذيك اليوم شفنا مقابله، الشوط الاول كما يقول لك استمتعنا، deux buts شابين. الشوط الثاني فانيك استمتعنا مع المغاربه، استمتعنا مع les Espagnols، شفنا كيفاش لعب جميل، اهداف ضائعه، شفنا اهداف محققة ضائعه، شفنا كيفاش هذا الهدفين اللي دخلوا، واحدة في ال 81، واحد في ال 91 في الطموح، فانيك عدلت اسبانيا. يعني لو كان المغرب لعبوا premier match كيما لعبوا contre اسبانيا، كراهم دروك في ال deuxième tour كراهم فرحانين. هذه هي اللي كنا نقارعوا لها، المغرب هي اللي كنا نقارعوا. ما كنت نقارع لا مصر لا تونس، كنت نقارع المغرب. المغرب خيبة الامال تاعنا كاع. هذه هي، ربي يحفظكم. وهذو هما، هذه هي الرياضه، هذه هي كرة القدم. راه البرازيل خسرت في بلادها هذاك العام demi-finale في بلادها، وعاودت تعاود تبني روحها وتعاود منها. وهذه هي سنة الحياه، هذه هي سنة الحياة. جا ماجر راح ماجر، والمغرب غلطوا، جابوا رونار، رونار اللي ما رونار الحاج اللي ما بغاش يفضحه، رونار ما كان والو. رونار الحاج يعرف، حاج راهو يعرف يا ناس. هذو النبي يروحوا يجيبوا لنا رونار، رونار ما يعرف والو، رونار حابس ما يعرف والو. رونار l'Afrique كانت في مرحلة انتقاليه، profita l'occasion مع زامبيا، مع كاميرون. هي ربكم حيث.